بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعه. بعد غلاء الاسعار وغلاء الكلفه لازم ناكل الحمام كده بالعقل، كل واحد ياكل معلقه. دول جوز حمام تمام، كفايه معلقتين حلوين هم كلهم علشان ايه نخبط الباقيين. ياك ده فرد الوقت، خد معلقه بس على قدك، حلو قوي كده. دول جوز مثلا تمام، معاهم ايه جوز غليان، يعني معلقه اتنين تلاته، يلا كده حلو قوي عليك. كل واحد ياخد ايه معلقه، دول جوز معلقتين. هنأكل بقى بعد كده من معلقه، كل فرد ياكل له معلقه واحده، اهو معلقتين اهو، معاهم زغلول نديلهم كمان واحده. دول فاضيين معاهم نايمين على الحصى، ياخدوا واحد واحد اتنين معلقتين، كل واحد معلقه كده عشان ايه ده اخواته. ده هنا جوز حمام ياكل ادي واحد اتنين بالمعلقه، كله النهارده بالمعلقه كده، كل فرد ياكل له معلقه عشان ايه نوفر بقى شويه. دول جوز بني ادم ناعمين، يعني نديلهم معلقه ونص كفايه يعني على قدهم. دول بقى ما شاء الله جوز لحم، عايزين لهم معلقتين ونديلهم نص بقى من عندنا، ادي واحد اتنين وده نص من عندنا لهم عشان يكفي. وكده تكون ايه حلقتنا النهارده خلصت، علشان عشان نكفي ايه بقيه الاكل بقيه الايام. يعني كل دول شويه زغاليل بقى نديلهم ايه بقى نعدهم. اه دول ما شاء الله سبع زغاليل، نديلهم سبع معالق، ادي واحد اتنين ثلاثة أربعة، ادي خمسة ستة، ادي سبعة، يلا. دول بقى الزغاليل بقى ياكلوا بقى ايه ياكلوا على قدهم.